خلي نمتع المشاهدين، مشاهدي فضائية بلادي، ونسترسل بالشعر ونسمع هذه المقطوعات. هذه المقطوعة يعني أنا بدي بس معذرة ما حافظها، لأنه هي فصيح وكذا حتى لا يصير إرباك بالنص. ما حافظها. ممكن نعطيك العذر. اقرأ لي أي موضوع أنت تختاره الآن. يعني ما دامنا بعدنا بالنص المفتوح والقصيدة المفتوحة، يعني هذه أنا أحبها الأسلوب وأحسه هو مستقبل قصيدة الشعر الشعبي راح يكون بهذه القضية. بالمناسبة يعني البعض يعتبره حداث، هذا ليس بحداث. نعم. هذا تجديد. نعم. وهناك فرق بين المفردين، لكن ما نريد نحول الحوار. نعم. إلى هذه. وما ذكرتك ذكرتني الست شبيك، ما ذكرتك ذكرتني الست شبيك، مو لأن ناسي هواك، لا وحق شارت هواك. انت من قد ما شفتها رموش شالت لك قلايد، من شبابك سلمت، ومن نشتك ذكرتني الست شبيك. لما تحط للرسالة بجرح حايطنا القديم، وانا خلي لك رسالة فوق طابوقة اهلنا الشايل احبال الهدوم اللي على السطح. لما تحط للرسالة بجرح حايطنا القديم، وانا خلي لك رسالة فوق طابوقة اهلنا الشايل احبال الهدوم اللي على السطح. وبعد لي هسه اثر ابيض نظيف للعيون الغفت شوط بين فتحات السياج، ونفس طيبة ريحتك شميتها، ونفس طيبة ريحتك شميتها، رغم ما ظهرية كانت كنت احس دنيا العصر يا السحر، لفت عباتك بعد لي هسه سحر، رمح ليل وشايل براسه شمس. ويا حالات الضحكة غبشة، يا حالات الضحكة غبشة، وانت تعرف هكثر ناطر غبشتك للصبح، ورجعتني السكوية من نموت شوق مجتوف بحالاتك، وحيا من حلة وجديد من ننظر بصلية عشق. رجعتني السكوية الباب مدرستك قبل وانت واقف قصتك تكثر ندى، مرة قطرة خوف احسها ومرة قطرة مستحى، وانا بعيوني اشوفا لون سدريتك عكس باقي البنات، وكنت امطق على الشريط الطلع من طرف الحجاب، واحسد الجنطه غفت فوق الخصر. وذكرتني السكة كنا نقعد يم عجوز تبيع شيره ولبلبي وحامض وحب الشمس والغفار، وانا اشوفك من تسلس مو بنادم، طير حبي يكرز بخد الورد، معود بسودا عشق وحق ياهم من تسلس بعيوني تتراكب حلق فوق الكشور، ومن تغط بالشيره صبعك كنت كظا ردن ثوبك، خاف يتدمر طحين ويصعد الراس الشكر. القصيدة طويلة تاخذ وقت يعني. يا ريت يا ريت نتمتع، بس انت اذا ما حافظ قل لي حتى. لا انا حافظها بس ما اريد ادخلها.